سمكة بشنبات بتولد صواعق كهربائية لصعق فريستها. الشنبات دي مش منظر، اسمع القصة. الكاتفش أو الصلور، شوارب سمك الصلور هي أشواك مليانة ببراعم التذوق ومستقبلات حسية ساعدوا على الصيد في الضلمة الشديدة. في منها أكتر من 3000 نوع، الصغير قد حجم الإيد والعملاق زي اللي في الأنهار. تنوع مذهل، موجودة في كل مكان، مياه عذبة ومالحة. اسمع حيالها بقى في الصيد وتحركاتها. مبدئيا هي ممكن تمشي على الارض كده بزعنفتها الصدرية، والتغذية في القاع بتاكل اي حاجة ماشية قدامها، نباتات، طحالب، اسماك صغيرة. في بقى كمان الصلور الكهربائية، بتعيش في افريقيا، تولد صدمة كهربائية توقف شعر فريستها. عارفك يا صديقي هتسألني بتتاكل دي يا مو؟ كل ما اكلمك على حاجة الاقي نص التعليقات كاتبيني بتتاكل دي. الكاتفش لحومها لذيذة وليها مزارع كمان، وطبق اساسي ومشهور في جنوب شرق آسيا. الصلور كائنات مرنة جدا واعجوبة في التكيف في بيئات مختلفة، انواعها كتير، بس للاسف الصلور العملاق مهدد بالانقراض، وده بسبب الصيد الجائر طبعا. الفيديو الطويل نزل، سايب لكم اللينك بتاعه في البايو، روحوا شوفوه. خاصية الصعق بالكهرباء قلناها على حد قبل كده، مين شاطر يقول لي في التعليقات كان مين؟